السلام عليكم ورحمة الله، تحياتي للإخوان اللي كيتابعونا. ال calage ديال الرونو الإخوان، بالنسبة اللي كيبغي يبدل courroie distribution، ال calage سهل، ال courroie جديدة مسهلين عليك 50% من ال calage ديالك. فهمت؟ دير لك هاد الشراطي كتقادم مع واحد الشريطات اخرين كاينين في هاد ال pignon هادي. هانتوما كتشوفو الشرطة البيضاء مع ديك الشرطة الأخرى، وهنا كذلك هاد الشريطة مع هاد الشريطة، ولتحت في ال poulie حتى هنا دايرين لك واحد الشريطة هنا مع هاديك الشريطة الأخرى اللي كتشوف. يعني ال calage ساهل. فاش كنبغي نحل كيفاش غنقاد ال calage، ما كيكونوش هاد الشراطي، كيكونوا تكلاو وما بقاوش. غادي نبقى ندور بالموتور، ندور هاد ال pignon، المهم ندور الموتور حتى يتقاد ليا هذا. غادي نخشي هاد سميتو هاد ال tige هنا في هاد البلاصة، وهذا هاد ال repère هذا يتقاد مع هاد ال boulon هنا، كيكون تقاد لينا ال calage automatiquement. شنو غندير؟ صافي غن desserrer ال tendeur، نحل ال tendeur، نحيد la chaîne. la chaîne جديدة فيها ال calage، هو مسهلين عليك وباين ال calage ديالك، يعني ما كاينش شي حاجة صعيبة. هذه ضروري تكالا، بومبا المازوت ضروري تكالا، لان فيها capteur ديال ال démarrage كاين هنا. اللي ما فيهاش capteur ديال ال démarrage هنا ماشي مشكل، ما تكالاش ماشي مشكل، كيكون هذيك الساعة في cache soupape l'embrake اللي كيكون فيها ال capteur ديال ال démarrage. هاد ال tendeur كاين اللي كيطونديه الفوق، هو غلط طونديه الفوق، كيطوندي دائما لتحت، يدير فيه واحد اللسان كما كتشوف. انا غادي نطوندي ونوريكم اللسان فين كيجي. هذاك اللسان كيجي مع ديك الفتحة اللي كتشوفوا فيها. انا غادي نطونديه وغادي نبان لكم كيفاش ال tendeur. ال tendeur هو هذا، دائما كنطوندي بحال هكا لتحت. هاد اللسان هذا نجيبو هنا نيشان باش ما تبداش ال courroie تعطينا الصوت. الا طوندينا اكثر من هذا القياس ال courroie غادي دير واحد الصوت مع الموتور. يعني هذا هو القياس ديالو. نديماري ونشوف واش اللسان غيبقى هنا ولا ما غيبقاش. الا كان هابط شوية نعاود نرخف tendeur شوية ونزير. هذه الطريقة الصحيحة اللي كنركبوا بها la chaîne. وتحياتي للاخوان اللي كيتابعونا، شكرا لكم بزاف. والناس اللي كيشوفوا الفيديوهات ديالنا ديروا لنا abonner وديروا لنا j'aime باش نزيدوا نتواصلوا نوصلوا لكم معلومات. واللي يحتاج شي استفسار في اي طوموبيل، لان شي مشكل في شي طوموبيل، يطرحوا علينا في les commentaires ولا اتصل بينا، حنا معاكم. وتحياتي.